السلام عليكم اينما كنتم، صحة رمضانكم. مرحبا بكم في حصتكم المحبوبة المفضلة العائلية، تحبوها كل يوم، وهي حصة تقدر تربح. تقدر تربح اكثر هدايا. شكرا لكم للمتابعه. نعم، رجعنا بعد غياب طويل، رجعنا حصة تقدر تربح اكثر، رجعت بهدايا اكثر على قناة شابه. الله العظيم احنا اخترنا قناة لينا تيفي وهي اختارتنا تاني باش تفرح justement المشاهدين تاعها. هذه القناة لينا bien sûr وليكم انتم للهدايا. شكرا للينا تيفي اللي شجعتنا بزاف بزاف، يعطيها vraiment الصحه، وشكرا للناس مؤسسي هذه الشركة لينا وهذه القناة اللي ان شاء الله نتمناو لها بزاف التوفيق، parce que هذه القناة شجاعه. La période هذه، c'est vrai، تلونسي une chaîne de télévision، c'est pas évident، وحنا كمنتجين كحصه رانا هنا باش نساندوها، ياك؟ نساندو حصة وشركه لينا تيفي وبالاخص هذه القناة المتالقه وجديده. شكرا للينا تيفي، merci d'exister كما قال واحد. ما نبطاوش عليكم، قبل هذا الشيء نشكر ال public اللي جاء بكثافة على justement هذه الحصه. شكرا ليه le public، parce que هو ثاني يستحق التقدير، ونقولها ونعاودها، بلا ال public الحاضر في هذه الحصه، هذه الحصة ما تسوى والو. نعم، normalement مين قلت هكا يزيدوا يصفقوا، ما فهمتش علاش. نقولها بكل صدق، نعم، ونقولها الناس اللي راهم يشوفوا فينا تاني. تعال، راك تشوف فيا، ها روح حسيت نهضر معاك انت. Oui، انت اللي راك تتبع فينا يوميا، هيا واش راك تستنى؟ سجل روحك على موقعنا الالكتروني تقدر تربح.com. هاي بان راه مكتوب هنا على الشاشه، oui، تقدر تربح.com، ولا على les réseaux sociaux. نعم، les réseaux sociaux، فيسبوك، انستغرام، كاين اللي ما عندهمش بزاف تويتر. المهم سجلوا روحكم على justement ادركوا كليكيو، تعرف كيف يديروا دركا، ما نفهمش انا بزاف هذه التكنولوجيا. المهم ادركوا ويخرج لكم ال formulaire باش تسجلوا روحكم. هيا هذا مفهوم، ما نبطوش عليكم، نقول لكم الهدية الاولى والهدايا اللي غادي نقدمهم في حصة تقدر تربح اكثر. نشوفوا الهدية الاولى، تفضلوا ليكم. نعم، محلات مست، c'est les magasins كبار مست، فيهم الريحة كيما راكم تشوفوا. هادو les coffrets مست، c'est une marque nationale، مولاها نعرفوا ولا ناس ملاح. منذ البداية قال لي رانا هنا، كاش ما خاصك كادوات رانا هنا. هذا الماكياج، هادو les marques internationales، parce que هو ما يديرش في الكابا، ما يجيبهمش كابا، لا لا لا، ما يجيبهمش كابا، يجيبهم حرين، يعني l'importation القيمة باش يفرحوا الناس باسعار معقوله. Je répète، انا ضربت الله تما شفت الاسعار قلت والله العظيم ماشي غاليه. نعم، هادو les coffrets promotionnels اللي يقدروا تصيبوهم par exemple في محلات مست، كاينين 10 في الجزائر. هو بدا بخمسة ومن بعد زاد، ربي يبارك له ان شاء الله. نعم، كاين les parfums من كل نوع و à tous les budgets. وحنا في حصة تقدر تربح اكثر ما تخلصوا والو، bien sûr ما تخلصوا والو، puisque هذه الهدية اللي قدمها مست قيمتها 3 ملايين، 3 مليون، 30 الف دينار. هذا ما كان. راح تقول لي سيدي احمد هذا ما كان، واش ندي غير ريحه؟ Non، كل سؤال عنده هديه في حصة تقدر تربح اكثر. كل سؤال عنده هديه، والهديه bien sûr عندها قيمه. قد ما تزيد في الاسئلة قد ما تزيد في الهديه، في سومه الهديه. اذا بغيتوا نشوفوا الهدية الثانية في حصتنا، تفضلوا، هذه هديه لكم. اقامه لشخصين. C'est vrai، راح تقولوا لي بكري كنت دينا للترك سيدي احمد، كنت دينا لمصر، كنت دينا وين كنا نروحوا partout. Oui، en plus بلا فيزا، كنا نختاروا les destinations اللي ما كانش فيهم فيزا. Mais dommage، دركا ça y est غلقوا الطيارات، ودركا جبنا لكم الانتاج الوطني. نعم، هذا فاردي ليلي، فندق جزائري، نعم 100%. شوفوا la classe، شوفوا الفخم، شوفوا هذا l'hôtel بمقاييس عالميه. نعم، فردي ليلي بالجزائر في بن عكنون، يعطي لكم اقامه لمدة يومين، deux nuits، ليلتين لشخصين، deux personnes، en demi-pension، يعني القهوة تاع الصباح والفطور ولا العشاء. تقول سيدي احمد ما قلتليش، قلنا فطور ولا عشاء، ماشي les deux. Voilà، شوفوا la classe، شوفوا الحطه، شوفوا الحطه. Voilà، فردي ليلي يستناكم في هذا l'hôtel الفخم. واش راكم تستناو؟ ما تستناوش، ماشي تروحوا l'hôtel، تروحوا تجوا تشاركوا معنا تقدر تربح.com، ولا حبيتوا تكروا في هذا l'hôtel وعلاش لا؟ Bien sûr راهم تجوا لهذا الشيء. ما نبطاوش عليكم، روحوا نشوفوا الهدية الثالثة في حصة تقدر تربح اكثر. عندنا l'électroménager. Madame, c'est vrai que تتبع الحصة وتقول انا نحب l'électroménager. في حصة تقدر تربح اكثر كل يوم، هذا وعد، كل يوم عندنا l'électroménager. الا ماشي cuisinière، machine à laver، الا ماشي machine à laver، lave-vaisselle. اليوم عندنا هذه la cuisinière، هذه la cuisinière اللي تبان على الشاشه، مهداة من عند Condor. L'électroménager دائما حاضر في حصة تقدر تربح اكثر. انتم حبيتوا l'électroménager، راهو هنا. نعم، l'électroménager مع كوندور، مرة machine à laver، مرة cuisinière، مرة lave-vaisselle، مرة friteuse، كذا وكذا. اليوم كوندور يفرحكم وجاب لكم هاد la cuisinière. Est-ce que ça va؟ الحمد لله، انا bien. Est-ce que نزيدو؟ ما سمعتش مليح، نزيدو؟ هيا، برافو عليكم والله العظيم، surtout اللي راهو القدام راهو فرحان. نشوفوا الهدية هذه هيا. نعم، هاد l'électroménager فتناه، ça y est هضرنا عليه. دوكا نهضروا على ال mobilier، الاثاث والديكور. على بالكم بلي l'importation حبسوها، الاثاث والديكور في l'importation c'est pas facile. Donc موبي مول، العلامة الجزائرية 100%، هذا صنع جزائري. راكم تشوفوا la classe، راهي قاعدة نسرين في un fauteuil هايل. كاين زوج مهدات من عند موبي مول، عنده les magasins في الجزائر العاصمه. شوفوا الصوره، موبي مول للاثاث والديكور راهو معانا في هذه الحصه، راعي رسمي. نعم، راهو يفرحكم ويفرح كاع المتنافسين اللي يجوا يزورونا. شكرا لموبي مول في هذه الحصه، يعطيه vraiment صحه. هيا، ما نبطاوش عليكم، متنافسين تاعنا راهم هنا، ال public راهو حاضر، الهدايا راهي موجوده. هيا، ما نبطاوش عليكم، المرحلة الاولى راح تبدا بعد قليل، نستناوها ونستناو المتنافسين. تقدر تربح اكثر، à tout de suite. مرة أخرى أهلا بكم. إلى هذا وين شعلتوا التلفزيون تاعكم، راكم مرتاحين في المنزل وتتبعوا في حصتكم محبوبة المفضلة اللي تبعوها، اللي استنيتوها، وهي تقدر تربح. يعطيكم الصحة، برافو لكم، bravo لل public اليوم اللي يجي يشجع المتنافسين. Eh oui، ملي خليناكم ça fait 5 ما داروش حصة كيما تاعنا للاسف. Alors c'est pour ça عاودنا رجعنا باش نمدوا هدايا. ما كاش حصة في التلفزيون الجزائري كاع على الساحة الفنية الجزائرية اللي عنده حصة اللي يقدم فيها هدايا كيما تاعنا، وهذا الشيء يفرحنا ويفرحكم. هذه الكادوات ليكم، يعطيكم الصحه. هذه باش ما نقولش يعطينا الصحه، parce que tout simplement حنا اللي نجرو على الكادوات تاعكم ونفرحوكم، وان شاء الله نفرحوكم يوميا، parce que الحصة هذه يوميه، 7 sur 7، ماشي كيما بكري كنا ما نغيبوا ال week-end. دركا ديسيدينا باش نفرحوا الناس 7 ايام على 7 ايام. ونحيوا اول متنافس، oui، زكريا اللي جزرنا اليوم. حيوا زكريا بزاف بزاف. سياو يكوبيو ما قدروش. Alors ça va زكريا؟ Ça va très bien. راك bien؟ Ça va, tout va راك bien. بخير؟ الحمد لله. راك en forme؟ Oui, bien sûr. الحمد لله. Alors marié ولا célibataire؟ Célibataire. مازال؟ مازال، oui. واش عندك، تخدم، خدام، ماشي خدام؟ Oui, bien sûr. واش تخدم يا Alors, زكريا؟ Récemment, فتحت une boutique en ligne. Donc, on vend des chaussures pour femmes. Spécialité chaussures, femmes et hommes. Chaussures Voilà. Femmes? Oui. En ligne, c'est-à-dire online? Boutique en c'est-à-dire ligne, en oui, ligne باش ma propre. يفهموا الناس، c'est Exact. على انترنت. C'est محل تجاري إلكتروني. Électronique. Bah, bien sûr. Voilà. زعما ما عندوش حانوت، هذا يبيع غير en ligne. Notre plateforme, c'est soit Instagram ولا Snapchat ولا Facebook. C'est ça صح. La plateforme تاعنا. D'accord. C'est ça. فهمتوا يا جماعه؟ Donc, c'est boutique en ligne. دركا راهي في la mode، ما يعني دوكا c'est fini، même راك في الدار عندك stock تقدر تبيع، تحط على انستغرام et cetera. على كل حال تقنيه. Bien sûr. C'est bien, c'est bien. حنا تاني رانا في انستغرام، ها؟ رانا في انستغرام ورانا شوية في فيسبوك، enfin بكثريه في فيسبوك، شوية في انستغرام، باش يتبعوا كواليس الحصة et cetera et cetera. Bien sûr. بصح باش تسجلوا روحكم c'est على تقدر تربح.com، ماشي على فيسبوك وماشي على même الا تكليكيو على فيسبوك تطيحوا في le site internet تاعنا تقدر تربح.com. زكريا، Oui. نتمنى لك النجاح ان شاء الله اليوم. Merci, إن شاء الله. تفضل سي زكريا، مرحبا بك. متنافس واحد اخر يسميوه سي عمر، نحيوه بزاف بزاف. سي عمر، مرحبا بك. الله يسلمك، شكرا. اسمح لي. Oui. Toujours هكا، بصح نتفكر باللي كاينه كورونا نديرو هكا. Ça va سي عمر؟ لاباس الحمد راك لله. bien؟ لاباس الحمد راك لله. بخير؟ بخير الحمد لله. Alors مع من جيت؟ جيت من تموشنت؟ جيت من تموشنت وجيت مع السي عبد الله وربح. السي عبد الله وربح، شكون هو الجوكر اللي ربحت؟ ان شاء الله عبد الله. نعم؟ ان شاء الله السي عبد الله. الجوكر هو سي عبد الله، يرفد يدو، واللي حداه هو يعاونك في ال supérette. ان شاء الله. Donc c'est bien. نذكر المشاهد الكريم اللي راهو يشوف فينا ويتابع فينا يوميا باللي قادر يجيب معاه un joker، الى ربح في المرحله هذه يقدر يستعمله، ولا جوكر ما يعرفش في ال supérette جيبوا واحد اخر همالا اللي يفهم في ال supérette، ولا لا؟ نيشان. اللي يفهم في الاسعار. ان شاء الله. Par exemple هاد الترمو شحال يدير؟ 2000. شو 2000؟ 2000 دينار. اه 2000 دينار، خلعت، على بالي قلت لي 20 دينار. 2000، لا لا ما شكيتش، ما على باليش، على كل حال ما على باليش، ما على باليش، ما على باليش، نسقسي. هذاك شتات راهي قدامك، شوف شوف. Oui. هاد شتاتها. هذه 300 دينار normalement. ارفدها في يدك. Oui. شوف، هادي سقسي ال public، سقسي جوكر، معليش نعاونك. بلاط. شوف هنا، شوف هنا la caméra، la caméra راهي هنا. بلاط شطيطحه. بلاط شتيتها en conserve. Oui. شحال دير هادي؟ Vers 500 دينار. عاونوه، شحال دير مدام؟ على بالهاش، خلاص، 150 دينار، 300 دينار، راك تشوف. المعلومه ماهيش خد خد، تشوفها في la caisse من بعد. ان شاء الله. Est-ce que c'est clair؟ Oui. واش دير عمر؟ موظف. وين؟ مديريه المواصلات السكيه ولا سلكيه. شكون هادو؟ دوله هادو ولا؟ هادو اللي يبيعوا les fréquences. ايه صح، كي يسموها؟ مديريه المواصلات السكيه ولا سلكيه تخدم عندها على كي يسموها le sigle تاعها؟ DTN، DTN. DTN يعيطوا لها. Oui. صح. Donc واش ما تبيعوا والو انتوما؟ لا، ما نبيعوش. انتوما تعسوا. نعسوا. OK، اما لا عسوا علينا bien. ان شاء الله. شكراً باذن يا سي الله. عمر. ميرسي. مرحبا بك. شكرا. هيا متنافس واحد اخر معنا، سيف الدين، مرحبا بك. الله يسلمك. Ça va سيف الدين؟ الله يطرب يا لاباس. Alors جيتنا من ولايه؟ باتنا، مدينة باتنا. الزار. ما شاء الله. الله يسلمك. نحيوا الناس باتنا راهم يشوفوا فينا. باتنا بالذات ولا حدا باتنا؟ الجزار. وين؟ الجزار. الجزار. حوالي 100 كيلومتر على باتنا. 100 كيلومتر على باتنا. Voilà. هنا كاميرا، شوف العائله تاعك بالك راهي تشوف فيك وحبابك ثاني راهم يشوفوا فيك، هنيهم بالمناسبه ونقول لهم مرحبا بهم هما ثاني. Bien sûr. Alors تفضل يا سي سيف الدين. زيد فضلك. من باتنا، واش دير؟ Étudiant master deux mathématiques، جامعة هواري بومدين. هنا بالجزائر؟ اي، بالجزائر العاصمة. D'accord، الجزائر العاصمه. Ça va، تطلع من داك الجزار تحبط، طالع حابط كل خطره؟ اي bien sûr. كل خطره، كل سمانه، كل لا. سمانتين؟ لا، chaque 2 mois، un mois، ça 2 mois؟ ايه. طول، علاش؟ تخدم هنا؟ Les études، parce que ال week-end ما يكفيش. ما يكفيش. اي bien sûr. شحال باتنا مسافه؟ شحال ديرها في الطريق؟ شوف، نهار. من الجامعة للدار كاينة 298 كيلومتر. شي حاجه. Mais transport شوية difficile. اه، الجزار هي شويه بعيده، تحبس وين في Transport 6 7 باش تلحق للدار شوية. شحال؟ 6 سوايع. وعلاه 6 سوايع؟ 200، 280 كيلومتر، توصل حتى لوين؟ حتى لباتنا؟ ايه شوية، راك تعرف. لا لا، توصل حتى لباتنا قبل ولا؟ لا لا، روح جزار directement. L'autoroute تحبس وين عندكم؟ في سطيف. في سطيف؟ اه. من سطيف تطلع على 300 كيلومتر على الجزار. اه quand même. Oui. جبدها جبدها جبدها. على كل حال نتمنى لك النجاح اليوم. ان شاء الله. تفضل يا سي سيف ميرسي، الدين. يعطيك الصحة. Étudiant، مرحبا بك. معنا نور الدين، 37 سنه، نور الدين حيوه بزاف. Ça va نور الدين؟ لاباس الحمد راك لله. Bien؟ والله الحمد Alors لله. نور الدين، المهنه تاعك؟ مشرف تربوي. مشرف تربوي. Surveillant. تخدم في lycée؟ واه. Ça va؟ لاباس الحمد Lycée لله. مليح؟ الحمد لله. دايرين كمامه؟ اه دايرين، واه. راهم يديروها؟ واه. Les étudiants كاع يديروها؟ اه يديروا. كيما هنا، ها شوف. بالسيف. كاع عندهم كمامه. بالسيف. شوف المخرج يوريهم، كاع عندهم كمامه، ما كان حتى اشكال. الحمد لله. نور الدين، alors عندك des enfants؟ Oui. شحال عندك؟ زوج. زوج. مع من جيت اليوم؟ وحدي. اوه، جيت وحدك، على ما جبتش مدام؟ كان جيت تعاونك شويه في معليش. ال supérette. شكون اللي يخدم في ال supérette؟ انا. انت تخدم في آه، أنا ال supérette؟ نخدم. Donc عندك فكره على الاسعار؟ شويه. شوي. بزاف. ماشي بزاف. اه ماشي بزاف. انت ما تشوفش الاسوام من تشري؟ لا. وعلاش؟ اه؟ نشري. كيفاش تشري حاجه غاليه؟ لا، ما نشريش الغاليه، نشري الحاجه اللي نحتاجها، زعما ماشي حاجه اللي ما تروحش حاجه spéciale اللي لا. تحتاجها وتعرف ال prix تاعها. ونروح الحاجه اللي موالف زعما الناس تقضيها ورخيصه شويه صح. هيا خلاص خلاص، نخليوك مع ال supérette تاعنا يا نور الدين. ان شاء الله. مرحبا بك. بارك الله فيك. هيا، العاده هي نبريزونتيو la caissière تاعنا تاع ال supérette تاعنا، هي نسرين. نسرين راهي موجوده مور la caisse تستنى في المتنافسين تاعنا باش يحطوا ال chariot باش تبدا تحسب ال ticket، باش تخرج ال ticket, pardon، وتحسب شحال يديروا في ال chariot تاعهم. نشوفوا ال chariot تاع اليوم يا درا شحال فيه، يا درا ال chariot شحال فيه. Oh là là، مليون 500. شحال هذه؟ 15110، مليون 500، مليون 500، 15110 دينار، 15110 دينار. هي بزاف بزاف ها. Donc لازم تفكير، ماشي غير تحطوا في ال chariot تاعكم، يعني تحطوا ربعه برك. Eh oui، لازم تحوسوا على الحاجه الغاليه. Et est-ce que الحاجه الغاليه راهي موجوده في ال supérette؟ هذه تضربوا عليها، ما كاش بزاف، ما كاش بزاف حاجه غاليه. عندكم 15 000 دينار راهم مخبيين منا ولا منا، donc حوسوا مليح بلا ما تتضاربوا bien sûr. في حاله التعادل، اللي يوصل la caisse، نقولها ونعاودها، اللي يوصل la caisse عنده justement هو الاولويه، c'est-à-dire prioritaire. اللي يوصل الاول la caisse في حاله التعادل هو اللي يفوت. Est-ce que مفهوم او فهموا؟ Donc ال public اللي موجود هنا كاين كيما نور الدين مسكين جا وحده. Alors ماذا بكم توقفوا انتوما تاني من بلايصكم، توقفوا هكا. ارفد هذا نور الدين، ارفد هذه، ماشي هذه نور الدين. Est-ce que مفهوم؟ Bien. Alors نحسبوا ensemble مع بعض الى ثلاثه. واحد، زوج، ثلاثه. 15 000 ها. عندك أربعة؟ أربعة. تفضل روح بلاصتك، روح بلاصتك، روحوا بلاصتكم، روح بلاصتك نور الدين. لا لا. روح بلاصتك. شفتوا باللي 15 مليون و500 ماشي حاجه سهله، فيها justement شويه entraînement. اذا كان عندكم الفرصه تفوتوا على ال supérette قبل ما تجوا عندنا ما كان حتى مشكل. وباش تسجلوا روحكم تقدر تربح.com، نعاودها، c'est important باش تسجلوا روحكم على le site internet تاعنا تقدر تربح.com. هيا نشوفوا القضيان تاعي باش تعطيكم فكره على بالك الشغل تاعكم. نسرين جات وحطينا justement هاد هو الكاميرا تاعنا. اهلا، ça va؟ راك bien؟ مرحبا بك في ال supérette تاعنا. هذا ميزان، هذا pâté بلاط. C'est vrai هذا جديد، شفتوش déjà من قبل، ما تلاقيتش به في ال supérette. سواليس هذا مكان 1 2 3 4، سهله معنا. هاي نشوفوا اللي وصل la caisse الاول هو سيف الدين. نعم. دار entraînement، سيف الدين دار entraînement. Allez نشوفوا ال ticket تاعو. او مليحه. نصيحة تاعي مليحة، لا عاونتكم شوية لا؟ Oui, bien sûr. قلت لكم الدوروا معاه، حوسوا شوية. Oui. شفت باللي نعاونهم انا، ماذا بيا يربحوا. Allez نشوفوا اللي رفد الطابلة تاع الحديد، شكون الزوج la caisse؟ عمر. عمر، هيا عمر تفضل، نشوفوا ال ticket تاعك. شحال دير طابلة الحديد هذيك؟ مازال ما تلاقيتش بها انايا في ال supérette. شوفوا واش دير هذه؟ 4400 ياك؟ 8560. دير 4400 عمر كيما قلت انت، 3000، 4000، طابلة تاع الحديد. Allez نور الدين هو الثالث اللي وصل la caisse. تفضل يا نور الدين. اوه، على بالك قلنا له دي حاجه غاليه، راح داهم كاع كاع، حطيتهم يا خويا. معليش، c'est pas grave. Justement انت قلتها، l'entraînement ما عنديش بزاف supérettes، c'est pour ça. Eh oui، ديروا شويه تمارين. و enfin اخيرا اللي وصل la caisse التالي هو زكريا. هيا زكريا، 27 سنه. Oui. اوه مليحه. مليحه زكريا. Oui, هاي. Ça fait plaisir. Merci. هيا عطونا النتيجة. 4 لسيف الدين، 3 لزكريا، 2 نقط لخونا عمر، و أخيرا نور الدين نقطة واحدة. C'est pas suffisant, bien sûr. هيا شكرا لهم، هما 4 يستفادوا من هدايا، enfin هدايا non, c'est زوج الخاسرين يستفادوا من الهدايا. نسرين activez activez، جيبي الهدية لهم. يعطيهم الصحة للمشاركة، ونذكر باللي le public اللي راهو يشجع يوميا هو تادي يستفاد من نفس الهدية. La valeur تاع الهدية تاع هذه المرحلة انتم تاني تستفادوا منها. ثقيلة شوية ورا كاميرا تاعنا، تفضل. ها هذه هي الهدية، ها انا حطيناها، voilà. ها شوفوا، هذه هي الهدية اللي نعطوها المتنافسين تاعنا اللي خارجين من هذا الحصان، خارجين من هذه المرحله. يعطيكم الصحه. شفتوا مليحه الهديه هذه. C'est bon، ونتلاقاو بعد قليل مع المتنافسين تاعنا الاثنين اللي بقاو، c'est-à-dire عمر وزكريا. في المرحله اللي جايه عندنا الاسئله وعندنا toujours الهدايا même الخاسرين في حصه تقدر تربح. واش تستناو؟ اي ارواحوا ماركيو، وال public ثاني يقدر يشارك، واحد منه راح يستفاد من هديه، نعطوا الاسم تاعو في اخر الحصه. اي ما نبطاوش عليكم، روحوا المرحله اللي جايه وهي الاسئله تقدر تربح. توفر لكم غازلس، مكمل غذائي غني بمنافع الطبيعة، تركيبة قوية بين بذور البسباس والفحم النباتي. غازلس يعاونكم باش نشطوا حركة الأمعاء تاعكم ويقضي على الغازات، مزيل طبيعي للسموم ومطهر للجسم. مع غازلاس سحر الطبيعة بين يديك. غازلاس مكمل غذائي لمختبرات AMG، يباع في الصيدليات. هيا المرحلة الثانية في حصة تقدر تربح أكثر مع المتنافسين والأسئلة. كملنا مع ال supérette. عنا الأخ سيف الدين من باتنا، هو اللي سجل أكبر عدد نقاط في المرحلة الأولى، 4 نقاط، 4 points، ياك؟ نعم. سيف الدين، سيف الدين étudiant master في الرياضيات، ياك؟ نعم. Voilà. خدام دركا ولا مازال étudiant؟ مازال. اه تخدم شويه في الصيف هكا من يكون عندك الوقت؟ Bien sûr. Bien sûr. واش خدمت؟ N'importe. N'importe، مليح مليحه n'importe. والاخ خونا زكريا، 27 سنه من الجزائر، commerçant، يخدم في العالم تاع كيفاش يقولوا le commerce online اه. Oui، تجاري تجاري. هذا c'est la nouvelle génération تاع ال commerce، اقعد في دارك يوصل لك ال produit حتى لباب الدار. Oui, exact. هكا يقولوا. Exact, oui. ها. Exact, oui. Exact. و de toute façon في العالم c'est comme ça دركا. راك الناس donc les commerçants غادي يولوا chômage bientôt. Non, non, ما يولوا chômage. Non. انا خويا نبغي نشوف بعيني، نبغي نمس. يبقى le siège يبقى très important. Showroom, il reste comme un showroom. Le showroom يقعد Oui, showroom. Bien sûr, ouais. خلاص خلاص. خلاص، allez نشوفوا المجالات. Non، ما كاش هذه، ouf, ça remonte à longtemps. المجالات كان عندنا بزاف، ça fait longtemps المجالات، ما عندنا حتى مجال. عندنا 5، 8 و12 النقطة. نعطيكم فكرة على justement قوانين اللعبة الجدد، enfin الجدد لا، ça fait longtemps، mais نعاود نذكر parce que الناس نساو. البارح كليت بوراك ولا شوربة وحدها، ما على بالكش، ça dépend. هيا نشوفوا قوانين اللعبة الجدد. اليوم رايحين تلعبوا في المرحلة هذه على أكبر عدد نقاط، لازم تسجلوا le maximum de points. عندك 5 points، 8 points و 12 points. وين راح يدوك؟ انت عندك 4 points par exemple، تزيد لها 5 يولوا شحال؟ 9. لا. 8. 4 يزيد لها 5 يولوا 8، bien sûr. Donc عندك 9. سؤال واحد، OK؟ اه. عندك سؤال ويضحك المخرج، bien sûr تضحك. 4 زائد 5 يساوي 9. واش قلت؟ قلت حاجة واحدة أخرى؟ أنا 8 قلت. C'est pas possible، راكم صايمين، مازلتوا صايمين وقيلا. Bon alors، من 0 إلى 9 عندك سؤال واحد وهدية واحدة. تقول لي سيدي أحمد c'est dommage، قولوا c'est pas de ma faute، أنت ما ريبونديتش على 8 وعلى 12، ياك؟ Oui, c'est vrai. زيد من 10 الى 15 عندك justement سؤال ثاني وهديه ثانيه. السؤال الى العدد تاعك total هنا في المرحله هذه بين 16 و 20 يولي عندك ثلاث اهديه وثلاث اسئله، bien sûr ما كاش هديه normal. ومن 21 الى 29 نقطه عندك 4 questions و 4 cadeaux. 4-4، d'accordo؟ D'accord. كما قال الطلياني، مفهوم؟ مفهوم. زكريا، مفهوم يا سيف الدين؟ نعم. نبداو. على بركة الله. على بركة الله، كنا نستناو فيها. هيا، السؤال الأول، واش تختار؟ 5، 8، 12، تفايت عليهم، فايت عليهم. نختار هذا السؤال، 5 نقاط. 5 نقاط، هيا، 5 points. السؤال يقول، تفضل. زيد فضلك. من هو، ما هو عفوا، أسرع حيوان في العالم أو c'est le plus rapide؟ النمر، الفهد، ولا الغزالة؟ اختار جواب رقم 2، الفهد. الفهد؟ نعم. الغزالة تجري mais bon، الفهد خير. Allez، السؤال اللي جاي متوجه لخونا زكريا ب5 نقاط، bien sûr. 5 نقاط راهي تبان سهله، c'est normal، راك تعمر فيها في les points. واش تختار؟ اختار السؤال رقم 5. سؤال رقم 5، enfin ماشي رقم 5، c'est ب5 نقاط. 5 نقاط. تفضل، السؤال يقول: من هو الفيلسوف الذي لقب بالفيلسوف الأول؟ اقتراح الأول سقراط، اقتراح الثاني أفلاطون، الاقتراح الثالث والأخير أرسطو. اختار الجواب رقم 3. أرسطو، تأكد؟ نعم. إجابة ملاح. أي، السؤال اللي جاي متوجه لسيف الدين، تفضل. يزيد فضلك، اختار السؤال ب8 نقاط. 8 نقاط. السؤال يقول: من هو مؤسس حركة حماس وزعيمها الروحي لفلسطين؟ اقتراح الأول خالد مشعل، اقتراح الثاني ياسر عرفات، اقتراح الثالث أحمد ياسين. سكوت من فضلكم. خالد مشعل. خالد مشعل والإجابة الصحيحة وهو أحمد ياسين. ياسين. شفت واش صرالو؟ واش صرالو أحمد ياسين؟ سيف الدين، واش صار له أحمد ياسين؟ ما كيفاش عنديش مات؟ نبذة. ما الله يرحمه. عنديش نبذة، الله يرحمه. كيفاش مات؟ ما عنديش نبذة عليه. Un drone. تاع هو الكاميرا. اللي عنده les chaises roulantes، احمد ياسين الله يرحمه. Voilà، il a été tué par un drone américain. Voilà، هذه معلومة اضافيه، désolé يا سيف الدين. معليش، نشوفوا السؤال اللي جاي ل8 نقاط نظن، à moins que يختار حاجة واحدة اخرى زكريا. نختار 8 نقاط. 8، 8 نقاط، 8 points. السؤال يقول: من هو أول طائر عرف في الأرض؟ اقتراح الأول الغراب، الاقتراح الثاني الصقر، اقتراح الثالث والأخير الحمام. الجواب رقم 1، الغراب. الغراب، راك sûr؟ أكيد. إجابة مليح. هذا يدل بلي أنا ما عنديش الإجابة. سقسيتي لا راك sûr ولا لا. عطونا score 16 لزكريا و9 لسيف الدين. مازال ما خسرتش سيف الدين. تفضل، عندك السؤال الأخير، 12 نقطة. السؤال يقول: ماذا أطلقت ماري كوري على أول عنصر كيميائي اكتشفته؟ اقتراح الأول الراديوم، اقتراح الثاني أكتينيوم، ولا الثالث البولونيوم. الإجابة رقم 3 البولونيوم. البولونيوم، والإجابة صحيحة. قريت شوية sciences، donc c'est normal تعرف شوية هاد السؤال. Ça va. C'est normal، c'est normal. هيا c'est bien، راهو سجل 12 نقطة. يبقى خونا زكريا عنده دركا الاختيار للسؤال الثالث والأخير. السؤال يقول، تفضل، من هو غاليليو غاليلي؟ مخترع العجلات، مخترع الشبكة العنكبوتية العالمية، ولا ثالثا مخترع مقياس الحرارة. معروف غاليلي، لا؟ نظن الجواب الثالث. الجواب الثالث مخترع مقياس الحرارة، والإجابة صحيحة. Concurrence كاينة شوية، ها؟ هو مسكين خاف سيف الدين في السؤال الثالث، قال répondا بن عمي، كان عندي الإجابة répondا لها. هذه هي. Eh oui، pourtant زكريا قريت ال maths بزاف ولا لا؟ انا قريت sciences شو ولا لا؟ Je suis diplômé في les langues étrangères. خاطيك normalement sciences، ماشي scientifique. Non، كنت نحب la science mais beaucoup plus les langues étrangères. Mais غاليلي قريتو عليه كاع normalement في ال secondaire. Bien sûr، oui، في ال secondaire، oui. Bien، في الثانوي قريتو عليه normalement. معليش معليش يا خويا سيف الدين، المهم المشاركه. اعطونا score حقا، ما على باليش شحال عنده. اوه سيف الدين عنده 21 quand même، وصلتوا. وزكريا عنده 28 points. نعم c'est bien، 28 نقطة. Donc باش توصلوا إلى أربع أسئلة c'est facile، ها il suffit واحد ي répondi juste et c'est bon. Donc عندك فرصة في المرحلة اللي جاية خويا زكريا باش تجاوب على أربع أسئلة، وعندك أربع هدايا في الرصيد تاعك. دوكا راهم في ال compte، ça y est نشوفوا كيفاش تصرف على الهدايا، تعرفوا la suite، بقاو معنا. En attendant سيف الدين يستفاد من هديه مجمع اجل الراعي الرسمي، يعطيه الخير vraiment الخير، parce que هو ساهم في هذه الحصه منذ البدايه، يعطيه vraiment الخير. ومجمع سواليس اللي اعطانا ثاني هديه في هذه المرحله، تستفاد منهم باقه من المنتوجات لمده بضعه اشهر يا سيف الدين، ما يخصك والو، ni في ادوات تنظيف ni في ادوات ثاني اللي تستعملها، تغسل شعرك ما شاء الله، يلق لك شامبوان لا، وال sirop تاع الشعر، ال sirop تاع الشعر يعيطوا له سيروم تاع الشعر، pardon نسرين تقول لي ال sirop تاع الشعر، انا نقولها oui، mais en tous les cas تستعملهم يوميا، وهذه الحصه يوميه وهذه الحصه عائليه، يعني الهدايا اللي نقدموها في هذه الحصه لازم تخص المجتمع كامل، وبالاخص الادوات اللي تستعملوها يوميا، l'électroménager، ال mobilier، الزيت parfois و parfois justement ادوات التنظيف وكذا وكذا وكذا. على كل حال تلاقاو بعد قليل مع خونا زكريا. إذا حابين تعرفوا ما هو المصير تاعو اليوم في حصة تقدر تربح أكثر، ابقوا معنا تعرفوا la suite. ساندويتش جع. ماما علاش لازم ناكل؟ باش تكبر ولازم لك غذاء صحي وبنين. فهمت. أذواق متنوعة ولذيذة. مرتديلا. Pâté جبن، pâté بيتزا، كاشير بلاط، للصغار والكبار. بلاط، غذاؤك ترعاه أيادي أمينة. لأنه شعرك المغطى يستحق كل الحب والعناية، سواليس تقدم لك شامبو Détox Plus، تركيبة مثالية بين الأملة والحناء غير الملونة تخلي شعرك يتمتع بصحة ولمعان. مع Détox Plus من سواليس، أعيد الجمال لشعرك. ما شاء الله، شفت ال public؟ ها وين تصيب public كيما هكذا خير في الستاد، هما راهم يشجعوك. Allez نشوفوا الهدايا زكريا اللي غادي تلعب عليها اليوم، اربع هدايا نشوفوها بالصور، تفضل. نعم، محلات Must، c'est les magasins كبار Must، فيهم الريحه كيما راكم تشوفوا. هادو les coffrets Must، c'est une marque nationale، مولاها نعرفوا ولا ناس ملاح. منذ البداية قال لي رانا هنا، كاش ما خاصك كادوات رانا هنا. هذا الماكياج، هادو les marques internationales، parce que هو ما يديرش في الكابا، ما يجيبهمش كابا، لا لا لا، ما يجيبهمش كابا، يجيبهم حرين، يعني l'importation القيمة باش يفرحوا الناس باسعار معقوله. Je répète، انا ضربت الله تما شفت الاسعار قلت والله العظيم ماشي غاليه. نعم، هادو les coffrets promotionnels اللي يقدروا تصيبوهم par exemple في محلات Must، كاينين 10 في الجزائر، هو بدا بخمسة ومن بعد زاد، ربي يبارك له ان شاء الله. نعم، كاين les parfums من كل نوع و à tous les budgets. وحنا في حصة تقدر تربح اكثر، ما تخلصوا والو، bien sûr ما تخلصوا والو، puisque هذه الهدية اللي قدمها Must قيمتها 3 ملايين، 3 مليون، 30 الف دينار، هذا ما كان. إقامة لشخصين. C'est vrai، راح تقولوا لي بكري كنت دينا للترك سيدي أحمد، كنت دينا لمصر، كنت دينا وين كنا نروحوا partout. Oui، en plus بلا فيزا، كنا نختاروا les destinations اللي ما كانش فيهم فيزا، mais dommage دركا ça y est غلقوا الطيارات ودركا جبنا لكم الانتاج الوطني. نعم، هذا فردي ليلي، فندق جزائري، نعم 100%. شوفوا la classe، شوفوا الفخم، شوفوا هذا l'hôtel بمقاييس عالميه. نعم، فردي ليلي بالجزائر في بن عكنون يعطي لكم إقامة لمدة يومين، deux nuits، ليلتين لشخصين، deux personnes، en demi-pension، يعني القهوة تاع الصباح والفطور ولا العشاء. تقول سيدي أحمد ما قلتليش، قلنا فطور ولا عشاء، ماشي les deux. Voilà، شوفوا la classe، شوفوا الحطة، شوفوا الحطة. Voilà، فردي ليلي يستناكم في هذا l'hôtel الفخم. واش راكم تستناو؟ عندنا l'électroménager. Madame، c'est vrai que تتبع الحصة وتقول انا نحب l'électroménager، في حصة تقدر تربح اكثر كل يوم، هذا وعد، كل يوم عندنا l'électroménager، الا ماشي cuisinière، machine à laver، الا ماشي machine à laver، lave-vaisselle. اليوم عندنا هذه la cuisinière، هذه la cuisinière اللي تبان على الشاشة مهداة من عند Condor. L'électroménager دائما حاضر في حصة تقدر تربح اكثر. انتم حبيتوا l'électroménager، راهو هنا. نعم، l'électroménager مع كوندور، مرة machine à laver، مرة cuisinière، مرة lave-vaisselle، مرة friteuse، كذا وكذا. اليوم كوندور يفرحكم وجاب لكم هاد la cuisinière. دوكا نهضروا على ال mobilier، الاثاث والديكور. على بالكم بلي l'importation حبسوها، الاثاث والديكور في l'importation c'est pas facile. Donc موبي مول، العلامة الجزائرية 100%، هذا صنع جزائري. راكم تشوفوا la classe، راهي قاعدة نسرين في un fauteuil هايل، كاين زوج مهدات من عند موبي مول، عنده les magasins في الجزائر العاصمه. شوفوا الصوره، موبي مول للاثاث والديكور راهو معانا في هذه الحصه، راعي رسمي. نعم، راهو يفرحكم ويفرح كاع المتنافسين اللي يجوا يزورونا. شكرا لموبي مول في هذه الحصه، يعطيه vraiment صحه. الصور شفناها والهدايا شفناها، دركا لازم تربحها. عندك اليوم قسيمة شراء، عندك ماشي قسيمة شراء، c'est هدية، عندك إقامة، عندك cuisinière، وعندك هذوك les chauffeuses، les deux fauteuils شابين من عند موبي مول. جاهز؟ جاهز. السؤال الأول يقول: مما تتكون حبات اللؤلؤ؟ كربونات الأمونيوم، اللؤلؤ، كربونات الكالسيوم. C'est vrai, on se pose la question باش مخدومين. الاقتراح الثالث، كربونات الامونيوم، وهذه الامونيوم. OK، كلوريد الامونيوم. Donc عندك كربونات الامونيوم، كربونات الكالسيوم، كربونات الامونيوم. ماشي كيف كيف، oui، ماشي كيف كيف، apparemment ماشي كيف كيف. ها انت تعرف بلي ماشي كيف كيف. انا والله ماشي، ça fait longtemps من اللي خرجت من l'école. Oui, c'est vrai. Allez نشوفوا. Alors هنا نعاود نعطيك replay، يعني قوانين اللعبه. هنا خونا زكريا عندك اربع هدايا، غادي تفرق الهدايا كامل هادو سواء على اجابه واحده ولا على عده اجوبه، tout dépend انت وراه، est-ce que راك sûr من الاجابه ولا ما راكش sûr من الاجابه. تقدر تفرق الهدايا الاجابات هنا ونشوفوا وينها اللي صحيحه. اللي صحيحه راك تڨاردي ال cadeau تاعك. Est-ce que مفهوم؟ مفهوم. تحط كل شيء على اجابه ولا عندك شك ولا كيفاش؟ لا، عندي شك. عندك شك. صغير ولا كبير؟ راه يكبر. راه يكبر. راه يكبر. خليه يكبر. ما عندك جوكر، قلت لي جيت على سربا، عيطوا لك جيت تجري، نسيت باش تعيط الجوكر ولا خبروك بلي تنجم تعيط الجوكر، mais ça dépend. نقسم جائزتين على كل جواب يعني. او في اربعه. لا، جائزتين نقسمهم على جواب وجائزتين على جواب. معليش. ممكن. هيا قول لي وين نحطوه وين نحطوه، وين الهديه اللي نحطوها قدام اي جواب؟ الجواب الاول والثالث ماشي كيف كيف، يعني كربونات الامونيوم ماشي. ماشي الامونيوم. الامونيوم، لا، دقيقه برك. عندك الجواب الرابع. الامونيوم والامونيوم هو الثالث، ياك؟ الجواب الرابع نقسم Voilà. عليه. الامونيوم هو الاول والامونيوم هو الثالث. هو الثالث، نقسم ولكن نختار الجواب الرابع، نقسم عليه جائزتين اللي هما في اقامه. استنى استنى. نعم، تفضل. روح غير بالعقل، راك تشوف 1 2 3 4، تعطيني وين تحط، واش تحط في ال1، في ال2، في ال3 ولا في ال quatre؟ D'accord، نحط في ال quatre. تحط في ال quatre، واش تحط في ال quatre؟ الاقامه وماست. اقامه وماست، OK. عندك الازرق والاخضر ولا الاصفر في ال quatre، OK. وفي الجواب الاول اجابه رقم 1. اجابه رقم 1. استنى برك نشوف حاجه. اجابه رقم 1 واش تحط فيها؟ نحط فيها الجائزتين اللي بقاو. C'est sûr. كوندور وموبيمول. Les chauffeuses، تسمى الفوتايات، وتحط la cuisinière في الاجابه الاولى. نعم. C'est bon. C'est bon. الناس راهي تشوف ونشوفوا الاجابه تاعك. يا خويا زكريا، ما كان ni هادي ni هادي. هاني طلبت اعاده النظر كيما البالون، عندنا الفار حنا تاني كيما البالون. قلت لهم شفت مين marqué le but، l'arbitre يسافر يقول لهم استنى نروح نشوف la vidéo. كيف كيف حنا نروحوا نسقسيو عمك، تعرف شكون عمك شكون. Allez، رحنا سقسينا وشفنا باللي الاجابه تاعك خطأ. خطا، dommage. معليش يا زكريا، تسمح لنا. اكيد. اوه والله العظيم كنا متمنيين تكمل معنا المشوار au moins، mais في المرحله هذه ما كانش اللعب بزاف، c'est-à-dire شويه شويه. شوفوا، انا ثاني خطره واحد سقسيته، قلت له واش يخرج هكا من تحلو canette تاع كوكا، قلت له واش يخرج منها؟ قال لي l'hydrogène. حوجي، قلت له l'hydrogène يخرج من canette تاع كوكا، الغاز هذاك. Mais bon، معلومه، انا تعلمنا باللي اللؤلؤ كربونات الكالسيوم. الكالسيوم، كربونات الامونيوم ولا كيفاش؟ الكالسيوم. الكالسيوم en plus. لا، على كل حال هاي معليش، استفاد من الهديه، ترجع الى المنزل يديك بشي فارغين زكريا، ترجع بمنتوجات لمجمع اجل، منتوجات لمجمع سواليس، ومنتوجات لمجمع بلاط. ان شاء الله هذه الهدايا ترجع بها بالمنزل والعائله تاعك تفرح بها. شكرا لك يا زكريا. اللي يجي في حصه تقدر تربح، من يخسر هو رابح. تفضل، كلمه الاخيره. شكرا جزيلا وبالتوفيق للحصه تاع نقدر نربح اكثر. تقدر نربح، تقدر تربح. تقدر تربح. اليوم ما ربحت بصح ربحت المشاركه والله تعرفنا عليك، ça fait plaisir. اكيد. Merci beaucoup لكم انتم اللي راكم تتابعوا فينا يوميا. سنرجع غدا، oui. الى بغيتوا، الى حبيتونا نرجعوا غدوه، ما كان حتى مشكل، مع متنافسين واحد اخرين يربحوا ان شاء الله. وعلاش لا، واحد من ال public راح يستفاد هدايا، وهي هديه من مجمع بلاط، يعطيه الخير، شكرا له. في هذا الشهر رمضان الهدايا كاينه، alors ما تستناوش، ما تضيعوش الفرصه. هيا سجلوا روحكم على موقعنا الالكتروني تقدر تربح.com. لنا موعد غدا، غدا نرجع ان شاء الله والى فرصه اخرى. صحه سحوركم، غدا ان شاء الله، مع السلامه. Aigle.